السلام عليكم خوتي اخواتاتي، اموركم بخير، احوالكم جيده. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، ومرحبا بيا معكم ومرحبا بكم معايا في قناتي الطبخ مع خديجه. وتنشكر البنات اللي كانوا تيسولوا فيا، شكرا بزاف لاي وحده سولات فيا فين غبرت. وفعلا ما بقيتش نحط فيديوهات هاد الايامات، ولكن كنت حاضره بطريقه اخرى داكشي باش. ومرحبا بالبنات الجداد اللي دخلوا عندي القناه، مرحبا بهم بزاف مرحبا، ومرحبا حتى بالبنات القدام، مرحبا بالجميع. والقناه قناتنا جميعا نستافدوا من بعضياتنا. هادشي علاش تدار القناه، افاده واستفاده. ونبداو بافضل الصلوات على نبينا محمد. اليوم غادي نحضر معكم البنات واحد المسمن بريستيج تيجي بمذاق اكريش. شو غايقول لي البنات؟ كاين ماشي كلشي تيعرف مذاق اكريش. اشنا هو هذا اكريش؟ اكريش هو منين تنطيبوا الخليع هو اللحم القديد تنطيبوها مع ليدام ديال زيت العود والشحمه. تيشتنا تتفرت هذيك اللحم تكون تطيب، الطروفات اللي تيكونوا صحاح كبار تيبقاو، وداكشي الطرف اللي تيكونوا صغار تيدخلهم الطيب، وهما اللي تيتصفاو لتحت تيكونوا على هذا الشكل هكا. نتوما شفتوا البنات هكا تيكونوا. هذا تنسميوه اكريش. هذا هو اكريش ديال الخليع، تيجي بمذاق الخليع، فيه مذاق زوين تيجي في المسمن. غادي نحتاجو فيه على بركه الله جوج ليفت الفرص. في العجين غادي نحتاجو جوج ليفت الفرص مع زلافه القمح سبيسيال، مع شويه الملحه قياس كل وحده والجهد اللي تتبغي، نص معلقه الخميره فوريه حيت هي اللي تتعطيه واحد، ما تتخليهش صامت لينا في الفران وتعطيه واحد القرمشه بحال مصايب بالورقه. وهي بعجينات المسمن. وتنحتاجو البصله هنايا مشلول دقيق، شفتوا البنات كي تجي على هذا الشكل هكا. والكميه على حسب كل وحده وشحال بغات تصايب، بغات دير حتى نص هاد الكميات ديرها. المهم كل وحده في شحال بغات تخرج المسمن. تنحتاجو اكريش ها هو على هذا الشكل هكا، قزبور ومعدنوس. وفي العطريه غادي نحتاجو فلفله مطحونه معلقه صغيره، نص معلقه ديال الكمون، راس معلقه ديال الهريسه. هاد راس معلقه البنات ما تجيش باينه، واللي باغي يكثر يزيد مازال الهريسه غير يزيد، والملح على حساب الذوق. نبداو على بركه الله. غادي نعجنوا العجينه البنات هي الاولى ترتاح. انا غنديرها في العجانه، ما خصهاش البنات تجي خفيفه بزاف حيت ما غاديش تشكل معنا في التشكيله اللي بغينا نشكلوها. ما خصهاش تجي ثقيله بزاف عاوتاني تجي غليظه، غتجينا مدقسه العجينه، خصها تكون في القياس. تنعجنوها بالماء دافي بما انه كاين دابا البرد بارد الحال. غنعجنوها البنات ونخليوها ترتاح ونرجعوا باش نحضروا الحشوه ديالنا. ها هي العجينه بنات ديالنا من بعد ما تعجنات دلكات. شفتوا القوام ديالها؟ ها شفتوا؟ تنديرهاش انا قاصحه بزاف هكا، خصها تجي البنات وماشي مرخيه بزاف عاوتاني ما تبغيش تشكل معنا، لا خصها تجينا باش الا طبت تجي وريقه. صافي تنشدوها تنخليوها ترتاح. ندهنوها هكا بشويه الزيت، تنوز ليفه فاش غنديروها بالزيت هكا. صافي هاي نخليوها دابا ترتاح ونطيبوا الحشوه ديالنا. بين ما تبرد لنا الحشوه تكون العجينه ترتاح وتعطينا الطوع. ها هي البنات تناخذوا المقله حيت نطيبوا الحشوه. تناخذوا المقله احنا دايرين فيها الزيت، شفتوا هي سخنات. تنبداو تنحطوا البصله ديالنا، نخلطوا حتى تدبل لينا هذيك البصله واحد شويه. تيجي مذاقها زوين البنات. بالنسبه
بالك دابا موجوده البصله واحد الطريقه اللي بغيت نديرها بها. انا ما متوفراش، هي متوفره عندي هذه خديت بها. ها هي البصله البنات شويه كي وضات صافي. دابا تنضيف عليها اكريش تيكون جامد مع البرد دابا. صافي وندير القوام حتى هو زبره مكنوس. صافي نبقى نخلط. كيجي فيهم واحد المذاق زوين البنات، جربوهم. ما فيهم شويه اكريشه تيتباع حكير عندهم مالين الزيتون، ولا خذوه بالعبري. هو من الاحسن تاخذوا شي حاجه زوينه، حتى هو كاين مرات تلقايه زوين، كاين مرات تلقايه زوين. شي حد بالثقه يبيع لكم حاجه زوينه ومذاق زوين. هما البنات حيدت باش نوريكم. شفتوا هما الحيمات كتيكونوا طريفات صغيورين بحال هكا، يعني تيكون فيه هو الحيمات زوينين مذاق زوين. هي قريبه توجد. كنحاول نخلطو يجينا في كاع الحشوه باش ماشي شي تيجينا فيها وشي بلاصه تجي تيكون فيها بلاصه ما تيكونش فيها. ما تنحاولوا نخلطو. هي الريحه طالعه غزاله. صافي دابا الحشوه ديالنا غنفض عليها هي وجدات على ما تبرد. دابا الحشوه مع الحال بارد، كيشوفوا دابا البنات راه كاين البرد، هي غتبرد. حنا غنشكلوا العجينه ديالنا دابا. ها هي البنات العجينه من بعد ما ارتاحت طلقات تجي زوينه بحال هذا الشكل هكا. تناخذوا طاوه ديال الفران ولا بلاط ولا اي حاجه، المهم تندهنوها كيتينا بالزيت. في هذه المرحله البنات من الاحسن ما نكثروش الزيت بزاف، حيت الا دخلت لنا العجينه الزيت العجينه تبدا تقطع، تكون هي من الفوق. نديرهم في هذا القياس هذا. من الاحسن بغيت نديرهم هي صغيورين. شفتوا نتوما شي العجينه رطبه وزوينه عاد يطوا على البنات.
هما مسيمنات ديالنا البنات من بعد ما كملناهم على هذا الشكل هكا. ها واش شفتوا حنا منين تنكونوا تنقطعوا فيهم هكا على شكل كويرات ما تنجيو فين نساليو حتى تكون الاولانيه ارتاحت، يعني تنبداو نشكلوها عاوتاني. هاد الطريقه راه فايت ليا درتها معكم في مسمن على شكل حوته هكا. حاولوا البنات نطرقوا الجناب باش ما تجيناش العجينه غليظه مدقسه. نتوما طرقوا وانتم تتجروا من الوسط الشكل هكا حتى الا اعتمدنا على الوسط بوحدو تيتشرق لينا العجينه وتيبقاو الجناب غلاظ. الشكل هكا صافي. تنبدا نجمعو بحال بنا نطيبوا المسمنه المقله الشكل هكا. يعني نحاولوا نديروا الحرف على الحرف، الحاشيه على الحاشيه باش تجينا مقاده، تجي لهذا الشكل هكا. نعاود معكم شي وحده اخرى. شفتوا الجناب ضروري الجناب الا بغيناهم يجيونا مورقين فيهم هذيك القرمشه ما نخليوهمش غلاظ، يجيونا مدقسين. تنسوه تاني بهذا الشكل هكا. هانتوما شفتوا الحاشيه تجي على الحاشيه البنات بهذا الشكل هكا. هما بنات المسيمات ديالنا من بعد ما كملناهم في الطويش شفتوهم كي تيجيو حتى تنكملوا العجينه اللي عندنا كامله. تنبداو على بركه الله بحال هكا. تندير نوزه العمل نبداو نشدو بحال هكا نوركو على الجناب بعدا هما الاولانيين. تترجعوها مسمنه بحال هاد الطرف المقلشو. تنهزو الحجو بحال هكا نديروه هنا في الوسط في هاد القنيت هذا. تنشدو بسم الله ونطوي. وانا تنسرح هاد الحشوه اللي عندي شتي كي سرحتها بحال هاد الشكل هكا هكا. تنخليو على هاد الشكل هكا. نحطوها هنا نعاود وحده اخرى معكم. تنسرحو الحشوه كلها هي باش تجينا فيها الحشوه شتو. تجينا بحال هذا الشكل هكا. نبقى حتى نكمل المسيمنات ديالي البنات ونتلاقاو. وهذا هو الشكل فاش ساليت المسيمنات ديالي البنات. تنشدو هنا شويه ديال الصوجه مع قطرات ديال الخل باش تحيد لنا زفرات البيض، وتندير بيضه كامله وصفار بيضه كامله وصفار بيضه تنخلطهم مع شويه ديال الصوجه وقطرات ديال الخل صافي. تندهن هكا بهذا الشكل هكا المسيمنات ديالي حتى تنكملهم وتنزينهم بشويه ديال البافو وندخلهم باي حاجه بغيتو تزينوهم البنات بدخلوهم هكا خليهم هو تيزيدهم واحد الجماليه الشكل ديالهم. تندخلهم الفران تنطيبهم الفوق تتكون العافيه عليهم من التحت صافي حتى تيطيبوا تيشدوا راسهم شي شويه عاد تنهبطوهم العافيه لتحت باش يتحمروا صافي. تنخرجوا ملي لقيناهم باقي ما طابوش البنات من الفوق
نديروهم حتى نقلبوهم. تنزينهم بهذا الشكل هكا شويه صافي. انا ندخلهم دابا نطيبهم البنات ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي ديالهم. هاد المهم السيمانات البنات ديالنا من بعد ما طابوا تحمروا شفتهم كتيجيو زوينين. سمعتوا القرمشه كي تجي ها مشهم طيبين محمرين. هاي كي تجي رائعه البنات. هي جربوهم ما غتندموش عليهم وغيعجبوكم بزاف، مذاقهم زوين. ولا عجبكم المسمن ديالنا ديال اليوم ما تنساوش تحطوا لايك وشي كومونتير زوين وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وحبابكم. وشكرا الى ملتقى في فيديو قادم ان شاء الله.